أيام 2 و 3 جوان 2012، جمعية انتراكت كلوب القروان قامت بعرض أفلام en 3D لأول مرة في المركب الثقافي أسد بن فرات. انتراكت كلوب كيرمون هي جمعية خيرية، معناتها à but non lucratif، ما عندناش معناتها لا ارتباطات لا حكومية ولا سياسية. نعملوا des actions باش نعاونوا العباد معناتها اللي يستحقوا في القروين، وزيدا باش ننهضوا بالقروين ونضيفوا معناتها حاجات جديدة للقروين اللي ما كانتش فيها قبل. حضور الجماهير فاق توقعات المنظمين، مما استدعى تدخل الأمن والجيش تأمين الدخول والخروج، ومداخيل العروض هذه باش تكون فائدة العائلات المحتاجة في القروان. projection افلام 3D اول مرة تصير في قروان، اخترناها هي ك événement باش نشجعوا الصغار باش يكتشفوا معناها 3D، ما يقعدش كل مرة هاو طلع صافي عندي سنة باش يمشي يكتشفها. فلوس l'action هذيا باش تكون des actions اخرين volontaires باش نعاونوا بهم جماعتنا من قروان. ان شاء الله تلقاونا في des événements اخرين بخير.